شكو؟ ضجت، قومي خلينا نسوي شيء، اي شيء نكسر هالملل. مثل شنو يعني؟ نتبج؟ يا ريت، بس لا، عندي فكرة خوش اطقك بالقاع. قومي خلينا نسوي اندومي، بس مو اي اندومي، اندومي نسخة خاصة من اختراعي. نسخة خاصة؟ آخر مرة سويت شي خاص المطبخ أخذ إجازة مرضية أسبوع. لك هاي المرة غير شكل، راح نحط بيه كلش كلش شطة ونومي حامض وجبنة وبلكت حتى شوية شبس، راح تصير وجبة خرافية. ماشي يا شيف سمسم، قنعتيني، بس عندي شرط. اللي هو؟ اللي راح نشوفه أنا اللي اختاره وممنوع الاعتراض. خوش، لا اتفقنا، يلا قومي، يلا اقوم، اهدي. ها فروحة، شوفي الاندومي شلون صار يلمع، جاهز للاكل، بس بعده حار نار. ايه مبين، وانتي هين ايدي راح تتقطع من غسل المواعين، كل هذا على مود اندومي. ليش هذا مو اي اندومي، هذا اندومي special، تعبنا عليه، سهرنا الليالي على موده. يا سهر الليالي، هو كلها 5 دقايق على الشعلة. هاي لمسة فنية، المهم النتيجة. الريحة وصلت يمش لو بعد بالمعركة ويا المواعين. الريحة وصلت بس مو أطيب من ريحة الزاهي. خلصت، يلا جيبي الاندومي قبل لا يبرد. ايه عافية بالشاطرة، يلا بينا على الصالة، الفيلم ينتظرنا والاندومي حار يصرخ. لا يصرخ ولا شي، بس يقول اكلوني بسرعة. يلا يلا جايينك يا اندومي. ليش فروحة، ليش ما تاكلين اندومي؟ راح يبرد. شلون اكله هو حار نار، لساني راح يحترق، انت شلون تاكلينه بهالسرعة؟ عادي انا متعودة على الاكل الحار، بس انت ليش ما اكلتيه؟ كان نفختلك عليه يعني؟ هو انت ما خليتي مجال، بس شفتي الاندومي قدامك نسيتي الدنيا كلها. يا ربي لولس يدفك، انا ما عندهم شي يسوك بشكل الدهب مال عجايز حتى ما تسوى الذهب. فروحة، دا تسمعين شي يقول عذاب مال ماما؟ هاش بيج سمسم، هاد حرام بالبيت، هاش بيج شكو، شنو ذهب ذهب بطيخ؟ دول شافون يا ويلي، هسه شو اسوي؟ لك فروحة، سمعت صوت، بلكت البزونة دخلت للمطبخ. يا بزونة ماكو شي، يمكن تهيؤات من وراء الاندومي الحار. ايه بس والله سمعت صوت، بلكت الحرامي اللي امي حكت عنه دخل للبيت. حرامي؟ يا حرامي، دول شو يحجون؟ يا حرامي شبيك سمسم، هو احنا نشوف حتى نشوف حرامي؟ ايه والله صدق نسيت، احنا عميان ما نشوف شي. خطي الحرامي اذا دخل ما لقى شي يسوى. عميان يا خطي، يعني ما يشوفون؟ يلا زين، خليني اكمل شغلي على كيفي. ايه والله ماكو فايدة، بس تذكرت امي قالت لي نخبي عقد الالماس بمكان ما حد يوصل له. يا عقد الماس هذاك اللي يسوى الدنيا وما بيها، اللي امي قالت لا تخلينه يوقع بيد حدا. ايه هو لازم نروح نخبيه هسه قبل لا يجي احد ويشوفه، هذا اغلى شي عندنا. عقد الماس يسوى الدنيا وما بيها، دول عميان، هلا اروح الحقهم اخذ العقد. يلا قومي فروحة، نروح نخبيه بالمكان السري اللي امي قالت عليه، ما حد يعرف غيرنا. هسه اشوف وين يحبون هاي الضربة الكبيرة. حرام. شلونك هسه؟ مرتاح بالرباط؟ اي والله خطية، كان يركض ورانا مثل الطفل الضايع، كان يصدق اكو عقد الماس. يا همي اني اكو ذهبي، وين اخذ الالماس؟ وين الضربة الكبيرة؟ يا ضربة كبيرة، هاي الضربة كبيرة مالتك، ربطناك بحبل الغسيل. واحنا مو عميان، احنا بس سوينا روحنا عميان حتى نشوفك شو راح تسوي. يعني كنت تشوفون وكل هذا التمثيل؟ طب التمثيل احترافي، مو قلنا لك احنا ممثلات. وهسه راح ندق على الشرطة ونشوف عقد الألماس الحقيقي وين راح يصير. لا لا، فتما لا تكون على الشرطة، الله بعد ما أعيد، أنا غلطان. فات الأوان يا عمو الحرامي، هذا الجزاء اللي يطمع بأشياء مو إله. وبعدين منو قال ما عندنا ذهب؟ احنا عندنا أغلى من الذهب، عندنا عقل يفكر، وعندنا اندومي special edition ما راح تذوق منه ولا لقمة. اندومي يا اندومي، يا ريتني ما دخلت للبيت يا. والله سمسم، دقي على الشرطة، خلي يجون ياخذون الضربة الكبيرة مالتنا. يلا يا بطل، طريقك للمركز.